انت الاب ديالك حصلك ناعس مع عمك وقطع الهضرة على خوار وسخط عليك. امسخوط الوالدين. انا ماشي مسخوطه الوالدين. اشنو هذا هو اللي نتوما متبعينه؟ كيطلع في ال live كيطلعوا معاه 10000 ديال ولاد القحاب، حيت حاشا يكونوا كيتفرجوا فيه الناس المؤدبين، الناس اللي عندهم الشرف. اولا قولوا لي ولينا في الزمان اللي الشرف غير كلمة، اش كاين الشرف؟ انا لله وانا اليه لراجعون يا الشرف، انا لله وانا اليه راجعون. وجهه طويل بحال السبر ديال ولد القحبه، وجهه طويل بحال البلغه، وكيطلع كيحل live كيطلعوا معاه 10000 ديال ولاد القحاب، 9000 ديال ولاد القحاب كيطلعوا يتفرجوا فيه. والمشكل فينا هو المشكل دابا هنايا هو ان المغاربة منافقين. فاش كتكون شي بنت من غير صاريكول، شي بنت دايرة live كتسب كتخسر الهضرة، كيدخلوا كيديروا لها هكا دايرة عاهره كتخسري الهضرة، تفو على ترابيه، تفو على قحبه، هكا كديروا ليها. الغريب في الامر اللي كيبغي يسطيني فاش كيطلعوا مع الزامل ديال مونينيكس، زامل اللوبيا خانس متقوب ثقبه الترمه، ترمتو متقوبه عنده جوج ثقبات في زكو. ملي كيطلعوا معاه في ال live، ال live كله هو كيخسر الهضرة. جهنم خالدين فيها يا ولاد القحاب، جهنم خالدين فيها نتوما. واحد ما كيهضرش مع الاب ديالو ساخط عليه حيت كان ناعس مع خوه، مع خو باه عمو. عرفتني الاب ديالك يحصلك انت ولدو. ما انا ما نتخيلش راسي في ديك اللقطة انني هو الاب ديال مونينيكس. انا كنظن الاب ديالو على حسب ما قالوا لي، قال لك قطع زبو في داك العهد. يمكن دابا كبر ليه. قطع زبو، قطعو. عرفت شنو هي؟ عرفت شنو تبقى تحوي في مرتك حتى تشبع وترمي فيها وتقول على راحة وتحبل، وتسع شهور وانت توكل في مرتك وتعلف فيها وحقا تشهيت الدلاح. ما كاينش المرا الدلاح، راه هذا ماشي الوقت الدلاح، سير ولاد ليا دلاحه جيبها ليا، وتمشي مسكين وتقلب وتجلب وتبلد وتجيب لمرتك دلاحه وتعطيها وتقول لك توحشت تفرج كحل عدروس منحوس، جيبوا ليا ريشوا ليا وعطية ليا. سير قلب على فروج عدروس منحوس، جيبوا ليها، قتلوا ليها، سلخوا ليها، طيبوا ليها، ديروا لها بالرفيسه، تاكل تاكل تاكل. ومن بعد قال لك لاله جات الوقيته ديال الولادة جيبي القابلة تولد. اوه ايه، خرج الدري قطعنا ليه السرة، ايوا صرفنا عليه لمدة عام وحنا ما كاين غير les couches، الحليب، سيليلاك اللي فغوي عندك الولد عندك مسكين. ما انا ما نبغيش نكون في البلاصة ديال الاب ديال مونينيكس. عرفتي شنو هي تكون في بلاصة الاب ديال مونينيكس؟ تحصل ولدك ناعس مع عمو. راه السيد بغى يحماق. انا قالوا لي الاب ديالو راه قال لك بقى كيمشي مشى للسبيطار الحماق لانه ما تقبلش يلقى خوه كيضرب الزك لولدو. قال لك ما تقبلش، صافي سخط على القوات ديال ولدو، قال له خرج تقود عليا. وخوه قال لك قطع معاه الهضرة، قال له غير حشمت منك حيت حنا والدنا كرش وحده كون قتلتك. وتجي انت تحل فمك وتسبني وتعايرني وانا ما تنجبدكش. فاش كيجبدوك ليا الناس في ال live كيقولوا لي طلعي معاه، كنقول لهم ما نطلعش معاه، ما نطلعش معاك. واش انا غالي جا نبقى نطلع معاه؟ واش من نيتك؟ انا كنبقى الاباطره ديال ال social media، انت كتبقى واحد ال entretenimiento ديال الناس اللي غدا ولا بعدو غادي صافي غينساوك، غيطلع لوبيا اخرى ولا غيطلع شي حد اخر عاود. انا كنبقى ديما في الاساس بحال الملك، ديما كيبقى في العرش ديالو. والوزراء كيتبدلوا على 3 سنين 4 سنين كيتبدلوا الوزراء، كيمشي وزير كيجي وزير كيمشي وزير كيجي وزير، ولكن الملك تيبقى واحد حتى كيموت عاد كيحكم في بلاصة ولدو. يعني الملك تيبقى واحد ما كيتبدلش، والوزراء كل مرة تيتبدلوا. هكاك انت فقط واحد الشخص خرج كيخسر الهضرة، كيتفرجوا فيك الناس دابا يملوا منك شحال، شهر شهرين 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور عام كاع ديال الباكور غيسالي، غيملوا منك، غيوليو يسبوك، غيوليو يهاجموك، غيوليو يتنمروا عليك صافي. ومن بعد عاوتاني غيطلع شي حد اخر. ولكن شكون اللي كيبقى في القمه؟ شكون اللي كيحل live في الانستغرام فقط كنهضر على ال slip اللي شريت اليوم وتطلعوا معايا؟ 15000 واحد، 20000 واحد في ال live. شكون اللي كيضربوا لها ستوريات ديالها ديال الانستغرام؟ 600 K، 700 K ديال الناس كيشوفوا ليا ستوريات ديالي يوميا يوميا. 700، 600 واحد اللي كيشوف ليا ستوريات انا في الانستغرام، غير les stories. شكون كنحط فيديو في الانستغرام ما في 2 سوايع تيضرب ليا مليون، 2 المليون. يعني انا، واعوذ بالله من قلت انا، اللهم لا للتكبر، دائما كنبقى في القمه، مش في القمه زعما احسن منكم، ولكن كنبقى واحد الشخصية معروفة مشهوره، اللي بديت الشهرة ديالي بديتها معصبه، طالع ليا زبي في كري، حطيته ليهم في السطل واللي جاي طل. من بعد بقى غادي وكيجي التغيير، غادي وكيجي التغيير. الناس حبوني، الناس بغاوني. انا كنغبر غير على الناس، عباد الله. هو البارح حطيت غير story واحد في الانستغرام وما حطيت والو حيت كان عندي بزاف ما يدار، والميساجات غيتفرقعوا و 999 message، 1000 message، 1000 ديال الناس كيقولوا لك علاش ما حطيتيش لنا ستوريات في الانستغرام، فينك؟ انا ادمان، انت زامل. انا ادمان للناس، انا دواء للناس، انا جرعة ديال الشراب للناس. انا الناس فاش كتفرجوا فيا، كنهضرش على الفئة ديال ولاد القحاب، كنهضر على الفئة ديال ولاد الناس اللي انا كنعجبهم، كيستمتعوا، كيتلذذوا في الفرجة وما كيتفرجوا ليا في ستورياتي، في الروتينات ديالي اليومية اللي كندير في الانستغرام. الروتيني، حزقت، كليت، تغديت، كنشارك معاهم الوصفات اللي كندير، كنشارك معاهم ال produits اللي كنشري، كنشارك معاهم الاماكن اللي كنمشي لهم. انا وليت ادمان لهاد الناس. كيقول لك احنا بغينا هذا المحتوى هذا، انت كدير live، ودابا قول لي يمشيو يتفرجوا فيك الناس من غير في ال live؟ دير لينا story في الانستغرام، شوف شحال من واحد يشوف لك في story. الزامل الموسخ. فلهذا ما تبقاش تفرح بزاف. انت راه جيتي البارح كيضرب لك ال live 10000، راه لالاتك في واحد العهد في رمضان راه كان كيضرب ليا ال live 100000، 100000. الناس اللي حاضرين في 2021 كنا كنديروا اللايفات، كانوا كيطلعوا ل 90 K، 80 K، 100 K في العهد ديال ال confinement، في العهد ديال رمضان. كنت دايرة فيه programme، كنت كنطلع ديما في ال live في رمضان مورا الفطور، وال live ديالي ما كانش كيطلع ل 30، 40، 50 الف. فلهذا ما تنقزش، تنقز تنقز نضرب لك الام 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 ديال امك. تنقاش الزامل، خليك في المحتوى ديالك ديال تطلع مع الناس في ال live وتخسر الهضرة مع ولاد القحاب، حيت ولاد القحاب عز عليهم تخسر. خليك في داكشي، ما تنقصش لعندي انا. انا ما تجيش لعندي انا، الرحبه ديالي رحبه مقاوده. انايا انا راه نحط على طبون امك في اليوتيوب لمدة شهر ولد القحبه، والله لا خرجتي منها. راه ندخل طبون امك في dépression حاد. السلام عليكم، معكم dépression شخصيا. كاين شي ما نقضيو؟ انا ال dépression، انا العقد النفسيه. نتحدى اي واحد يقول لا. انا اقسم بالله فمي خانز، فمي فيه الريحة واخا كنغسلو، فمي خانز. انا فمي ندخل به بنادم dépression. اقسم بالله نحط على دين امك شهر في اليوتيوب، اسرار كلها نحطها. اقسم بالله يسد تطلب الشرع المشروع. راه كنقول لك ولد الشنويه، ولد الشنويه يا ميا. وقال لي يا لالا هذا الله عييت، صافي اختي بعدي مني، بعدي ليا من ديك البروشه، راني داير معاها ال buzz، السيدة عقدتيها ولات غاده وكتبكي، بعدي منا صافي. قال لي بعدي منا، قلت له مرحبا خويا مرحبا، حتى نتوما تجبدوني ما غنعقلش. قال لي الا عاودنا جبدناك خذي راحتك، ما جبدوكش اختي ما تبقايش تجبدينا صافي. انت تكون احسن من ولد الشينويه سيدك، انت غتكون احسن من سيدك ولد الشينويه. واخا زامل بقيمته، واخا زامل على الاقل كيدير لينا شوية الافلام انه تزوج، كيبغي يبين لنا على الرجول، على الجانب الرجولي ديال الرجل المغربي. تيبغي يبين لنا انه هو في اخر المطاف راجل، انني راجل زعما، انني شوفوني راني راجل. في اخر المطاف راه الراجل للمراة والمراة للراجل. المصيبة هي يجيب لنا شي راجل بحالو بحالو يتزوج به، يقول لك انا لقيت اللي يسترني. ولكن على الاقل ما كينساش التقاليد وما قال الله، وعلى الاقل واخا كيدير الضحك في راسو باينة فيه لوبيا، ولكن كيدير لنا الحماس. جاب البرهوشه مخلصها مخلصة، دايرين ال buzz بيناتهم، دايرين الزواج، على الاقل يعني كيشجع على الزواج. انت علاش كتشجع على الفساد؟ ال live كله انت تتخسر في الهضرة، خسر في الهضرة، خسر في الهضرة، خسر في الهضرة، والحمير عاجبهم الحال. يلا. ايوا المهم انا جبت ليه السر ديال النعسه ديالو مع عمو. من بعد نجيب اسرار اخرى، اعطوني شوية الوقت. صافي اختي، غنمشي، عندي ما يدار. mis amores، واش عندكم، هل لكم من تعليق خلام ولا؟ اللي عنده شي تعليق يضيفو قبل ما نمشي. شكون هذا؟ شكون هذا؟ على ما نكون كنهضر على الزامل ديال مونينيكس اللي جالس كيجبدني كيسبني في ال live ديالو. على من في نظركم غنكون كنهضر؟ على طالوني مثلا، راجل درويش. اليوم غندير live في الانستغرام، كونوا حاضرين، حيت اليوم الطايح اكثر من نايض في الانستغرام. علنتي عليا الحرب، علنتي عليا الحرب، علنتي الحرب عباد الله. واش كاين شي واحد كيجي يلعب مع الخريه؟ انا خريه غنطلق على كمارتك. واش عمركم خوتي نتوما بعقلكم واش تلعبوا مع الخرا؟ وهذا جا لعند الخرا شخصيا، يلا جا عندي بايديه وبرجليه. غندير لكم اليوم ال live مع 9 ديال الليل في الانستغرام، 9 ولا 10. دابا المشكل عندي مع هاد ولاد القحاب ديال الجيران عاوتاني، كنقدرش ندير اللايفات مؤخرا في الليل بزاف، حقاش اختي داعيني رافعين عليا شكاية. اختي الدعوات المدعيات وعطيني انذار البوليس، قال لك هاد المرات تغوتي عيطوا لنا الجيران غنهزوك انت وداك ال live وانت والمتابعين ديالك وغنديوك للزنزانه. ويلا الاخر ايام ندير لكم كبسوا من الزنزانة. جرايم على دار ابراهيم. طبعا قبل الساعة 12، غندير قبل 12، غندير مع 9:30 ل 10. المهم غندير اصلا غير ساعة ديال ال live، حيت من 11 الفوق صافي هاد الكور هادو وجوه النم. المهم خوتي، واش انا جبدتو؟ ياك هو اللي جبدني، انا عمرني جبدتو. ياك كنتو كتقولوا لي طلعي معاه، كنقول لكم لا ما نطلعش معاه، ورايي يحترم، انا ما بغيتش نطلع معاه. فين هو المشكل؟ كاين ولا ما كايناش؟ شنو قال عليك؟ علاش ما شفتوش الفيديو؟ جالس كيقول لهم كنلعب مع وحده، مع شنو قال ليها ديري، قالت له لا انا ما نديرش داكشي. قال لهم المغاربة راه كينساو، راه وحده كانت كتمص لهم كانت كتمص الزبوبه هكا، كتمص الزب. كيهضر على واحد الفيديو ديال واحد خيتي ماشي انا، اللي خرجت في 2020، ماشي في 2019، خرج واحد الفيديو ديال واحد الهندية كتمص الزب كتشبه ليا. قال لك نتيا، نضنا جبنا لهم الفيديو مكمول باش شافوا بلي انني ماشي انا، لان ديك هما خداو ديك اللقطة فين الاخرى حانيه على النم ودايره نضاطر وكنبان بحال لي انا، وماشي انا. انا جبت لهم فيديو كامل وشافوا السيدة باللي الفيديو كامل مكمول، السيدة هنديه لابسه اللحاف هندي جالسة في المهم اللقطة هما اللي خداو اللقطة اللي السيدة كتشبه ليا في الشوفه. ناض كيقول لي، قال ليها ايوا وحده راه كانت كتمص هكا، كتمص في اللابو، وسمحوا ليها المغاربة. دابا كتقول لهم mis amores انا ندير لكم الطاقة الايجابية في اليوتيوب وراهم متبعينا. قال لها غير ديري. واش انا جبتو؟ واش انا جبتك ولد العاهره اللي حصلوا باه ناعس مع خوه مع عمو، اللي حصلك باك ناعس مع عمك، اللي سخط عليك باك وسخط عليك امك، اتركت القواويد، اتركت اللابو، اوجه الشربيل ووجهه طويل كي الشربيل، وجهه طويل كي البلغه. يلا هذا بقى ليا خامس واسع ينوض يهضر عليا. يلا وهضر عليا ولد الشنويه جات معاه، ولد الشنويه كيبقى راجل بعدا ضارب الملايين المليانة في اليوتيوب، فيديوهات ديالو تبارك الله ما كاين غير 100 K 200 K 300 K ديال les vues في النهار. هضر عليا طالوني بعدا، طالوني سيدك رجل اعمال توصلوا صافي. انا هادشي اللي بقى ليا، غيجي موسخ خانز وجه البرقاطه وجه السبرديله وجه الشربيل وجه عشعاشوش نيفو داير بحال الشرشابيل، غادي يجي غادي يبدا يهضر انا، يبدا يعاير فيا انا. اقسم بالله نجبد لامك الخيخيه اللي حصلك باك ناعس مع عمك. الزويميل جمع كارك لا يضرك. هادي راه صاري بول، هادي راه صاري بول اللي في عاود الريد بول غادي نشربك البول. انا تنقولها لك، انا راه ماشي هي هذيك ايا بيشري وهذاك عماد اللوبيا بيشري وهذوك التريكه ديال شكون هذيك فارا ولا خرا ولا التيك توك، هذيك افلا طبونه، وهذيك يسرا خاروخينو، وهذيك ويس اش سميتها هذيك حفصة، هضره جوج كينوضوا يدمعوا. انا راه كندخل في بنادم طاولة ونعرضا، سمح ليا. انا شمكاره ومن عندي تتعلمون. انا راه فاش كنت كندير اللايفات ديال تخسر الهضرة كنتي كتعلم مني. فواخا في عمرك 51 عام اعترف وقول للناس ان الاستاذة ديالي هي ساريكول. انا راه ماشي من هاد الطبقة اللي جبت لك اللي هضره جوج انتم خوت قالت فيا وقال ديك المضربه ديال المشاش. انا معليش مع ديك مياو مياو، انا عندي مع المضربه ديال الثعلب. ما كنعرفش ديك مياو بيخ ميا. انا ما كاين غير دخل طول وعرض. عنديش انا مع داكشي ديال البراش. دابا انا اللي كيضحكني في المغاربة في بعض ولاد القحاب اللي يلاه طالعين دابا في السوشيال ميديا، دابا شنو كيديروا؟ دابا كيشوفوك مش كيشوفوك دخلتي سوق راسك، كيشوفوك مثلا حسنتي من المستوى، من المحتوى عفوا. المستوى راه ديما عندنا محسن، راه غير بعض المرات كنهبطوا للمستوى ديالكم ومن بعد كنرجعوا لديالنا. Alors كيشوفك مثلا وليتي كديري واحد المحتوى اللي هو عادي، non محتوى زوين، ما بقيتيش كتعاطاي، ما بقيتيش حاضيه الناس، حاضيه شكون طالع شكون هابط باش تنوضي تنكدي ليه في اليوتيوب. اش كيديروا هما؟ كينوضوا كيبغيو يجبدوك. اسمح لي يا بابا، اسمح لي، واش عمر القحبه كتنزه لك الراقص الوصلة ولا واش عمر القحبه كتنسى زت الكتف؟ كنبقى قحبه قحبه، كنبقى قحبه. انا من القحاب باترونات الكبار. واش كاينه شي قحبه كتنسى زت الكتف؟ صافي بنادم تيبقى صافي، يعني تنسي، ولكن انا في اخر ما تبقى قحبه. كاينه شي قحبه كتوب، كيفاش كيقولوا لها هذيك؟ ما نعرفش، قال لك والقحبه ما تسوب دير، ما نعرف كيفاش كيقولوا ليها. كاين كيقول داك المثل. عرفت داك المثل؟ نسيت شنو كيقولوا لواحد المثل ديال ما نعرف شنو، القحبه ما تسوب ولا ما. بغيت نتوب وما خلاونيش العرب، ويمشيو يقودوا. انا اصلا ما باغاش نتوب، انا اختي ما باغاش ندخل الجنة حيت ما بغيتش نتلاقى معاكم نتوما اللي قال الله قال الرسول. انا باغا نمشي جهنم نتلاقى مع نجمع مع طالوني، نجمع نيت مع دود القحبه ديال مولينيكس، نعطي للطبون واحد قتله طلع صاف جهنم، عاد نتشوا انا وياه نيت. ولي الله يستر، خلينا اختي، الله يا ربي ترزقني بالجنة.